asalaamaaleykum sëñ Ousmane Fall Louga ana sa jës Louga si أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما من جاء بالحسنة فله خير منها ملكت بفضل الله ما كان يشتهى وزير الله من قبل بالمنتخى انتهى ملكت بفضل الله ما كان يشتهى وسير الله من قبل بالمنتخى انتهى نادني بلاد وعد مسرة من الله والمختار والبذر منتهى جنابي بنور الله ربي منورون ولله في داري نزول ومنتهى إذا ما جرى فكري إلى العالي ساتا أتاني نوال من إلهي منبها أبى الله إلا كون عمري معصما بسكر حكيم خاد حماني ونبها بدا لي أن الله جل جلاله بسكر حكيم خاد حماني ونبها بدا لي أن الله جل جلاله هباني بسكر الله يجري مسبها ألم تر أن الله أخصى بسكره مسيلمة الكساء بيسجا وسبها لقرآن ربي سر رقاري مساسيون مجاري وداعا سليلا ومكرها حق الحمر أنفاس عسى عطف الدوب وأدبار عن ذكري حكيم وكرها سيذرود عبد الإلهي وجره خديم رسول الله دردا مصفها نارنا ونعوي بتردي مسيا بتعديس العيسو والكبر صفها هدمت بنان الله بالحق مادحا لذكر الحكيم
إلى الحمي نسيا تراد مكاتبي سوي الريب واللخاء وربي عدا حمري شكورا منسعا فرغت إلى المولى بديه وقاد لي بيانا ونحوا للمسايا موجها لربي عرودي ما بياني بشكره وكل لربي بالمخفى توجها هداني إليها ميان عن مدرة ولي خاد في الدارين لما شئت أوجها قرأت بفضل الله من كل موسد وربي كفى كل ما خدن عونها قرأت بفضل الله من كل موسد وربي كفاني كل لما هنو خدنها يقود لي الباخي مواهب مكرمي وراقى بما لقتا رفضلا سوينها رفقت تياري برب الذي له بقاهي بلا در وأمري تجرها مدادي وأقلامي وروحي وجسدي لباخ كريم لي بقاهي يجرها نعني إليان سوى مرتدوا لي وحند الندى في البار أرديت مدرها حداني بالماحي مسيف الندى وسيري بي لله دون المرنتها هداني بالماحيل مسيف الندى وسيري بي لله دون المرنتها أديم شكر الله شكرا مخلدا ولي خاد ربي البذر والبذر منتا barke Sëriñ Tuubaa. sëriñ si nga jëlee Louga day wax dëgg yàlla man na sëriñ yàlla na la yàlla fay yàlla na la yàlla barkeel yàlla na yàlla yokk say programme ak sa bayre ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam